السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد ان شاء الله. احنا اليوم كاينين في العروبية جينا للبلاد عند ماما ان شاء الله. تشوفوا معايا طبيعة رزوين شي حاجة. هذا السيطرون هذه نخلة، هذه الشيبة البنات. ها نتوما داك الشيبيو مكاينش، كاين لا والو. هذا الكرافس ياك. وهذه تيميجة، شوف تبارك الله تيميجة طبيعية 100%. الشيبة هذا الخبز ديالي النور، داكشي طبيعي. هانتوما طبيعة. هذه الفاصة، هذه الفاصة، البصلة راه لهيا. هذه هي البلاد البنات، شفتوا طبيعة سبحان الله تترتاح. هنا تيكون واحد الجو واعر. نتوما درتو معنا دويره في العروبيه طبيعه. هذا الزيتون.
وهذه الزريعه ديال البصله، شفتوا البنات؟ هذه الزريعه ديال البصله ناضت. ها هي البصله، هي هذه كيعقبوا يحولوها، شفتوها؟ هذه البصله، هذه هي البصله ما كبراتش. نشوف، وهذه فرينه. هذه الفاصه، وهذا البير، هذا هو باش كيسقيو البلاد. هذا هذا هو البير البنات، هذا هو باش كيسقيو الماء غارق. ها تحرك التليفون. انا فاسلة عيانة. شوفوا معايا البنات الدجاجات، كاين هنا الدجاج، كاين الوز والبط، وهنا كاين الحجل. ما لقاوش منين يدخلوا. هذا هو الحجل. سبحان الله يرجع الحجل مرة. هذا الرمان البنات، راه بحرا جاي تيدير في الورق، شفتوه؟ تيدير شي رمان زوين. سبحان الله، الطبيعة راه شي حاجة. المهم البنات، حنا دابا أذن المغرب غادي نمشيو للدار ان شاء الله. نجوم معنا، حنا دابا غادي ماما.